حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان 60 شعبة، والحياء شعبة من الإيمان. Narrated Abu Huraira. The Prophet said, faith, belief, consists of more than 60 branches, i.e. parts. And hayya, this term hayya, covers a large number of concepts which are to be taken together. Amongst them are self-respect, modesty, bashfulness, and scruple, etc., is a part of faith. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي السفر وإسماعيل عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. قال أبو عبد الله وقال أبو معاوية حدثنا داود عن عامر قال سمعت عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الأعلى عن داود عن عامر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. Narrated Abdullah bin Amr. The Prophet said, a Muslim is the one who avoids harming Muslims with his tongue and hands. And a muhajir, emigrant, is the one who gives up, abandons, all what Allah has forbidden. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Narrated Abdullah bin Amr. A man asked the Prophet, what sort of deeds or what qualities of Islam are good? The Prophet replied, to feed the poor, and greet those whom you know and those whom you do not know. See Hadith number 27.